انا انعزلت عن الناس، مو بس عن الشعر. انا ما تواصلت بعد حقيقه، يمكن بسبب ظرف عاطفي، يمكن، ما ادري يعني شلون. اثرت عليك عباس؟ هي اثرت كل شيء وراي. استفادت؟ والله ما اعتقد، لا لا، ما اعتقد. بعد شلون بعد؟ هي هم تحبني، ما لا ترجعي لي، ما اقبل لك، انا اسف، شفته بروحتك مو مال، ما يخالف. انا بروحتك يا ساده ما خليت واحد ما رحت له، ووجهي ظل تالف وكلش منعزل منطوي، وكم يوم مباوع بالمراية وكل شيء ما شايف. الله. رجع. الله. كلش الله. منطوي ومنعزل، وكم يوم مباوع بالمراية وكل شيء ما شايف. نرجع، لكن تمرين بي بالمريت بي سنتين انساك واحط راسي وافس خايف. شلون نرجع له؟ انت رحت ما ترجع بكيفك، هاي شيء انساه، ما تلقى لا المكان نفسه، لا الشخص نفسه، لا القعدة نفسها. تقول اجاني وقال ارجع، قلت له باحلامك. الله. من راسك كرهتك بعد وجدانك، واذا بالمحكمه يطلبون شاهد لي، انا اول واحد يوقع على اعدامك. قلت الرب ديما وياي اذا بي خير، ولان ما بيك خير وياي ما دام. انت اللي غيرتني وايلك ممنون، واحد ثاني هذا هسه قدامك. وبعد منك تبت هاي ابني والتوبة، انا معاشر بشر ما تنعد عيوبه. الله. انا استاهل بشر لو غبت عنه بيومه، ونلقى وراي الدنيا مقلوبة. ارجع ولا تعتذر، خليني عايش وحدي. لو عندي حظ كان ما رحت، بس انا حظ ما عندي. راجع لنا انا، بس ذكرياتك تعبتني، وهسه جاي تريد ترجع. ضحكتني. انا ولا بصدري تعبنا. المهم فرصة تعيسة، وبالعكس ما شرفني. حذرك ما يفيد ولا يصير غماط. اي. بعد ما تعبت قلبي عليه مرات. اي والله. قلت لك غير شفك ما تقود العيد، بس انت بغيابك حاولت تنقاد الله. والله تندمت قد ما اسامح بيك. ايه. كل مرة انا سامح والغلط ينعاد. يا سلام. على يا هي عذرك. وحدة اثنين، هو العين صلفة يفيد اللي تكحل، شسامح شخر ودقاتك انت هواي بقد دقات قلب الشارد ويختل. راجع لعلما تعتذر، غلطان، راجع نفسك. أنا اكتفيت بهالقدر الروف والدراما بسك. هو اللي يحبك من صدق المفروض بيه تتمسك، متعافي تارك لك شخص ناظر لك عيون وقلب، والمثل لا ما ينخسر، إنسان أهله يحسك. وأنا ترى كل هذا الحكي اللي من قلبي راح يمسك. أنت درس وتعلمت، مرات لازم نقسى، ولو سامحت يوما شخص أسامحه وما أنسى. وهسه بيعذر اقنع وقل لي ينفع المسجون اذا تال العمر يطلع. ما اقول لك عفتنا نعزل واتوجع، لا خليتنا من نلتقي ويا الناس، بعدنا باول القعدة واقول لهم اريد ارجع. ايش عجب حنيتي مو غير عندك، شنو مشتاق لي لو صرت وحدك؟ ايش عجب حنيت مو غير عندك، شنو مشتاق لي لو صرت وحدك؟ راجع ليش مو حبيت الفراق؟ نسيت اخر ايام اشتغل غدك، اغد لك من جديد شبيه مجبور بعد مستوي ما لحقت. كنت تتعمد تأذيني وتروح مني على والله قصدك، بعد لا تقتربني بالدمعة ردك يا موضوع مني اليوم صدق. يجوز ارجع اسلم واضحك وياك، لا ما احبك هذا وحدك. الله. دوا بجف اعتذارك ما يفيد بشي سهم من ابتعد وابيك الرجع، مثل موتك ولك مرتين ما مر بيك، انا اللي يخسرني مثل اللي يخسر السمعة. قلت لك انا جام من انكسر تختار ما يرجع جرحك لما نجمع، حبل انقاد اذا تحوينه كلب بيك، اللي يهديده من ايدي لو موت ما تفعل. قطار ومن مر اوقف للمتاني، وانا لي تاني الوادي متودع. انا مثل الوقت من نمشي ما اقدر، العمر اللي يمشي ياهل يقدر يرجع. انا ما غاضب وراح امشي مشي الطيف، ابد ما خليت ارجع. واعتذارك كان بارد من جيت تريد كل من سكن ذات السهر، كان مسجون ويجي كتال اخوي يقول له اسف فوق كل هذا القهر. انت رحت راضي، انا والعباس لو تنطيني روحك ما تراضيني. نسيتك انت والحب واسمك وطاريك، وشمرتك والله شاهد بينك وبيني، لا اشوفك عدو ولا صديق وياك، وبنفس الوقت ما اشوفك بعيني، واذا تلقاني فاقد وعي بالصحراء مر مشغولة بنتك لا تحاكيني، واذا محترق تلقاني وبديك الماي اغسل بيه ضميرك لا تطفيني. من هسه اقول لك لا ترد ما في، دور لك بنادم بدالي فيه. صح كنت اريدك واعترف لك غلطان، بس هسه ترجع للصدق ما اريد. وخذهم مني لك ما اريدهم روح. اعتذاراتك وانا سويته بتفيد، حسبالك قبل وافتح لك الباب ما تنهم ساعة تكفيك بالعيد. عذرك لو ان الخلق ناقت بعقد وانطر سواد الليل، قلت له لو انك جاي راكب ظهر ناقة رسول الله فلا لك عذر بي. وكان ردك حيل بارد، حيل بارد، وبأذيت الوين واصل. والله وسفا كتب كل هاي القصايد، يكتب ويمسح رسايل. راجع تعتذر وتريد كلمة تفرحك، يا اخي مو حلوة جاي انت بصلح وانتظرك تخلص حكي وتسمع جوابي جرحك. الله اتمنى ذلك بالحكي والقاك ناقع بالبكي، واقعد قبالك مبتسم تمسح دموعك واضحك، وكلهم دروا بينا البشر عود انت بد ما حاكي، بس هي هاي المشكلة مفضوح وجهها لثوة القابات. الله لا تعتذر ما يلتم يتشظى، بس البشر من يخسر الله يعوضه. آسف واعتذارك راح أرفضه، وحتى اسمك بعد ما أريد ألفظه. الله رفضيت النظر عن القديمات، عن هذا الغلط ما راح أغض. لا يرجع لكل من يغلط وياي، اللي يخسرني يعرف قيمته وحظه. الله قول اليوم ايش جابك؟ ايش ذكرك بينا؟ يا معود دخيلك مو نسينا. الله ما صدقنا نرتاح ونقول الألم راح، ليش بيدك تجيبه وتخينا؟ توقعنا بعد ما ترجع لنا نداوج روحنا ونمسح دمعنا. قل لي ايش جابك انت؟ وحب سنين بعت، لا تقول لي الوصل جابك. المن راجع وبذيالك آمالي، ومو دمعة عيوني جروح التلالي. تعبرت كم سنة وجرحك بروحي يعيش، كل ما يعتق يصير الجرح هادي، وعلياها التعب واندل بقايا الناس، وقيامة شايل ببالي. قبل خليت وادم تاج فوق الراس، ما يسوون احطهم طين بذيالي.